السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي تكتشفوا معايا تركيا بصفة عامة. المهم كل محطة وصلنا عليها غادي ن partager معكم البلاصة، السمية ديالها والحوايج اللي غادي تقدروا تشوفوهم فيها. من الحوايج اللي قهروني دابا وخلاو فخاد يكونوا مقتولين هما هاد الطلعات هادو، هي طلعه وهبط، و par hasard تلاقيت مع واحد الدري ولد عين الشقة يفهمني مزيان في هاد ال plan هذا، واللي دابا بدا كيوريني واحد شوية ديال الطريق اللي غادي دوز. واخا اول مرة بغينا زعما نخدموا الطوبيس والمترو وداك الشيء ديالهم، قال لك لا كتمشي على رجلك، كتمشي على رجلك الله لا مشيتي فيه. وانا حسب لي زعما غير كازا اللي فيه ال retard ولا ما غيجيش الطوبيس ساعة انا عقلتو على بيبسي. حنا راه هبطنا البيبسي، 11 راه حطنا هنا هبطنا البيبسي. المهم راه حدا البارات هنا فين كاينين غتلقاو الدراري ديال بيسوما. المهم الدراري اللي عارفين ال plan ديال البارات وداك الشيء راه غادي غيفهموا ال plan. حنا وصلنا للكوان، المهم نشوفوا شنو نقدروا نخرجوا من هاد البلايص هادو، واش زعما شي plan زوين ولا والو. المهم نحاول نضرب الصيورات. المهم الدراري bad news، ما عرفتش واش غندخلوا ولا لا، خاصنا تنعرفوا الثمن. المهم حيتاش الدري عنده واحد صحابو، واحد الدري صاحبو من فلسطين، و الا كانت غالية ما عرفتش ما غندخلوش، كانت رخيصة ما عرفتش نشوفوا نتذاكروا بيناتنا. صديقي معاذ اكو اني يحشي عراقي هسه راه عراقي، راه شوية في شكل، ولكن لا عقدوها معاك شوية راه ما هذوك الكلمات اللي معروفة كتبدا تسمعهم واخا اول مرة كتسمعها صافي كيبداو يلصقوا، كتقول هذه راه عندنا بها هذه واقيلا، كتعاود 10 خطرات صافي كتعرف الكلام. تا هما كيبداو يسهلوا دابا فاش كيعرفوك هذا كيبداو يسهلوا، ما كيبداوش يخدموا هذوك بحال اللبنانيين. لا لاحظتي وهذه وقيلا تكون لاحظتيها في اي قنت كتمشي ليه فين ما لا راه صعاب اللبنانيين. لا بغيت نقول لك زعما الا لاحظتي في اي قنت كتمشي وكتلاقى مع عرب كي بشكل كيتسالوا معاك، كي partager يو معاك. بحال دابا البارح هذوك اللبنانيين، واحد خونا déjà ضايق الماكلة المغربية، قال لي راه جربت طاجين، جربت كيموتوا عارفين جرب بيض بالخليع، فطور بالبيض ولانشون. لقينا وصلنا لهاد ال palace هادي، البلاصة اللي قلت لكم ها هي سميتها دولما باخشة سراي. المهم قالوا لي بحال هكا كتنطق. المهم غنحاولوا ندخلوا لهاد البلاصة هادي، هو متحف normalement راه متحف واخا مسدود، قالوا لي راه مسدود ما عرفتش علاش، واش اليوم كيكون ساد، ولكن غير الساحة ديالها غنحاولوا نضربوا الصاورات، غنحاولوا ندوزوا النهار مع نيت الدراري العراقيين والدري المغربي صاحبي، وغادي نحاول ن partager معكم كلشي، حتى القوالب كيفاش تحاولوا économiser يو الفلوس، كيفاش تحاولوا تدوروا بلا ما تخسروا بزاف ديال البلانات، كيفاش ما تصيدوش. المهم راه كنجمع لكم، غنعاود لكم بزاف ديال les story time، بزاف ديال الحوايج وقعوا لي هنايا باش ما تضيعوش الفلوس، وفي نفس الوقت دوزوا وقيته زوينة وتعرفوا فين تمشيو. المهم لقيتونا، يلا دخلنا لهذا القنت هذا. المهم الدراري راه تلقاوهم مورايا، يلا خدينا تصاورات، خدينا فيديوهات. المهم خوكم راه حاول يتمتع. الصراحة في هذه الساحة هذه ما فيهاش بزاف ما يتصور، خصوصا ما حالينش لداخل. قال لك لداخل زعما كاينين بزاف ديال واحد، المهم متحف فيه بزاف ديال اللعيبات كيتصوروا. والمهم الساحة تقدر تاخذ فيها غير شي تصاور عاديين، خصوصا ال guichet مسدود باش تدخل هذا، صراحة ما عرفتش الاشمينه. المهم تدخلوا وتجيو تقلبوا بوحدكم على هذا ال plan هذا. واخا شنو هو متحف اخر واقيلا سميتو ايزينديز. والصراحة الدراري ما عرفتش فين غادي يمشيو، وقلب غادي يدخلوا ليه. المهم فاش جيت نسول لقيت هذا راه ماشي متحف، هذا راه ملعب اللي كيتلعبوا فيه الماتشات. المهم نحاولوا دابا ندخلوا نشوفوا واش غيدخلونا ولا لا، واش كيدخلوا بفلوس ما عرفتش. المهم. We'll try. واخا عندهم هنايا دايرين واحد القطعة ديال كازا، حنا قلنا لهم ما تعرفوا والو. الناس اللي غادي يبغيو يقلبوا على هاد ال terrain هذا شو سميتو، المهم سميتو بوسي شطاس ولا بوسي شطاكس ولا شي لعيبة بحال هكا. سميتو معاذ بوسي شطاش، بيسيكطاش، بيسيكطاش، طاس ولا طاش، بيسيكطاش، ولا كيقول بيشيكطاس، بيشيكطاس. المهم غتكون واش هذه فرقه، واش هذه فرقه ولا terrain؟ لا terrain ديالها بحال كتقول كون كان الوداد عندها d'honneur. المهم هاد الدخلة هذه راه بانيه غير ديال store. المهم راه كاينين بنادم بزاف كيجيو يتصوروا، تما بان ليا شي تمثال ديال شي رئيس ديالهم ولا ما عرفت شنو هو. عندنا كنبانوا لهم في التصويره ديالهم، الناس نبان لهم في التصويره ديالهم. قال لك اليوم سال. المهم انا ضروري غنرجع ليه. كيفاش؟ نرجع ليه، نقدر نرجع ليه نشوف. خوكم راه ولا تركي، راه ولا كيسيبورتي سميتها بوسكيش خالص باخشا. المهم انا راه ما كنعقلش على السميات، اللي عقلت عليها هو هذاك السمية. راه فاش كيقول شي واحد راه كنحاول نبارطاجيها معكم كما هي، اما باش نعاودها لكم بنفس النطق راه ما نقدرش. المهم الاخوان دابا نقلبوا على شي plan فين نتغداو ونشوفوا نجربوا شي لعيبة جديدة. انا دابا لحد الساعة مازال ما جربتش شي لعيبات واو، واخا جربت واحد les toasts كيديروهم ما كليتها باش نشبع، ما صراحة ما بناش بزاف. قبل خاصنا نعرفوا دابا فين غادي ناكلو، واش غادي خصنا نمشيو شي قنت زعما نديبلاسيو شي، زعما غنخدمو شي moyen ولا شي لعيبة ولا غنضربوها كعيبه. دبرنا على واحد الدخيله. المهم هنا فين كيلعب زياش، هنا فين كيلعب نصيري و سميت القرع التريكش ابو زعيتر، اش كيقولوا ليه، امرابط. هنا فين كيلعب. المهم الاخوان لقيتونا، يلاه لقيتو، يلاه غادي ناكلو. ويلي دغيا. فين راه الفاصوليه؟ شكرا. لقيتونا الاخوان، يلاه جلسنا في واحد القنت غادي ناكلو. المهم خوكم عارفين، ماشي عارفين اصلا نتوما، يلاه اول مرة غتشوفوني. اللوبيا قصة عشق لا تنتهي مع. المهم خديت لوبيا وخديت شاورما، يا ربي تكون بنينه. المهم ندوقوا وردوا عليكم. المهم اخوان الصراحة اللوبيا ماشي بحال ديال المغرب، مكثرين ماي في فاصوليا. حنا بنقول لوبيا، سموها لوبيا. لوبيا عن اللوبيا عندنا غير اللوبيا. انتم عندكم لوبيا طويلة الخضراء، حنا هذه اللوبيا الخضراء وهذه اللوبيا البيضاء. المهم انتم عارفين حنا كنديروا مع الحار، كنديروا مع حنا تكون حمراء كثير. هاي لانه بنعمل فلفل احمر، بنزيد معجون. كيف انتم ولا معجون الطماطم؟ القليل. المهم الاخوان كتشوفوا خديت حتى هاد الشاورما هادي، واخا بانت لي كبيرة، بانت لي هادي ماشي شاورما من بعد. ياك بانت لي هادي ماشي شاورما. لا شاورما. ياك الدراري لقيتونا. المهم وقع واحد ال plan ما صورتش لكم ال réaction ديالي. المهم الشاورما صراحة ماشي بنينه، اللوبيا حتى هي عادية. المهم كيشبع صراحة، شبعنا وداكشي رخيص شوية، ولكن ماشي بحال الصراحة. الشيء هادي من ورا ما كلينا بقات ضيعناها غير الصراحة، غير في الطريق. ما بغيتش نصور لكم غير الطريق ديال المترو حيت كان داكشي طويل. المهم هادشي تنديروا لكم فيديو اخر على الناس اللي غادي يبغيو كيفاش يديبلاصاو، شنو هما les moyens اللي غيقدروا يمشيو بزاف ديال القنات. المهم حنا دابا جينا لواحد البلاصة اللي سميتها فلوريا ساحل. المهم جينا لقينا في هذا المنظر هذا، وكاين حتى هنا في البحر. المهم كاينين بزاف ديال، واخا قالوا لنا انه في الليل كيكون ناقص شوية، حيت الصباح كيكونوا مناظر زوينة ديال الصح. المهم واخا ال qualité غتبان لكم ما هياش حيتاش الليل وناقص شوية الضوء. المهم الا قصيت شي حاجة ولا مشينا لشي قنت اللي غادي ناكلو فيها نبارطاجي معاكم. وهادشي اللي كاين الصراحة هي اليوم بزاف ضراتني رجليا. المهم خاصني نبروفيتي، ما بغيتش زعما العشية دوز غير هكاك. لا في صورة شنو؟ صورة ممكن توقف هنا؟ الثانية مو مضية. خليك. الدراري غنسالي معكم بمعلومة وحده ونسالي بها كاع هذا الفيديو هذا. هو الدراري اللي غادي يخرجوا في اسطنبول ولا في تركيا بصفة عامة في الليل، ما عرفتش دابا واش كتسمعوني مزيان. المهم حاولوا ما تفوتوش 12 ديال الليل حيت غادي تحنزروا في ال transport من الاخر. المهم حاولوا تكملوا قبل من 12 ديال الليل ودخلوا وسدوا عليكم ونعسوا، من غير صحاب السهر وداك الشيء اللي غادي يسهر يحاول يسهر قريب ما يسهرش بعيد. المهم مازال نبارطاجي معكم بزاف ديال اللعيبات، كملوا معنا هاد المغامرات وهاد السفر كامل اللي دابا عايشوا. المهم واخا بزاف ديال الحوايج مازال ما بارطاجيتهمش معاكم، لا الحوايج الزوينين لا الحوايج الخايبين. ان شاء الله مازال بزاف ديال les informations غنبارطاجيهم معاكم، لا يقدروا الناس اللي ساكنين في تركيا سواء مثلا مغاربة سواء تواركانيين. المهم غنحاولوا. وبالمناسبة علاش قلت لكم انه ما تعطوش في الخروج، هو دابا ما كاينش transport وضاربين قعيبه تقريبا واحد 3 كيلومتر والزيادة. والمهم حاولوا تبروغراميو اي حاجة غادي ديروها، اي طريق اي بلاصة غتمشيو ليها بروغراميوها مزيان عاد سيروا لها. الدراري الا ما بروغراميتوش الرجعة ديالكم غيوقع لكم بحال هكا، غتلقاو راسكم داخلين من هاد الدروبه هادو وبحال هاد الطلعة هادي وكتفهتو بحال هكا. donc حاولوا تبروغراميو السفر ديالكم وفاش غادي تتحركوا. النهار ماشي مشكل، ولكن الليل خصوصا الا كنتو بوحدكم شي وجوه. حنا المهم الدراري ديال كازا راه مولفين هاد البلانات هذا.